السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، واتمنى ان كلكم تكونوا بخير، واهلا بكم في فيديو جديد على القناه. فيديو النهارده هيكون من اقتراح صديق من اصدقاء القناه وكتب كومنت، والكومنت وصل لايكس كتير، ودوت معناه انكم مهتمين بالموضوع دوت. ففيديو النهارده هحاول اتكلم عن الصفحات المضمونه اللي بنصحكم ان انتوا تتعاملوا معاها سواء هتشتري جديد او مستعمل. وهنتكلم في الفيديو النهارده عن 3 صفحات بتبيع الحاجات المستعمله سواء كروت شاشه او شاشات او اجهزه او هاردات، وكمان هنتكلم عن 3 او 4 صفحات بتبيع القطع الجديده، واكيد هسيب لكم في الديسكربشن لينكات للصفحات ديت. بس قبل ما نتكلم عن كل دوت خليني الاول اقول لك تعريف سريع بالقناه لو اول مره تشوفنا. في القناه انا مهتم بالجيمر اللي ميزانيته قليله، وعملنا تجميعات كتيره باسعار رخيصه زي تجميعه ال 1000 جنيه وتجميعه ال 2000 جنيه، وبرضه اتكلمنا عن القطع المكمله للبي سي او اكسسوارات البي سي باسعار قليله زي الماوسات والكيبوردات والسماعات والشاشات. يعني اي حاجه هتحتاجها للسيت اب بتاعك تلاقينا ان شاء الله بنتكلم عنها هنا في القناه. فلو استفدت من الفيديوهات يا ريت تشترك في القناه عشان الحمد لله بفضل دعمكم وصلنا ل 10000 صديق، وخلاص برضه اهوت قربنا من 11000. وطبعا كل ما القناه تكبر يبقى الحمل اكبر عليا، وبحاول ان انا اطور من المحتوى عشان يوصل لمستوى مناسب ليكم والفيديو يبقى ممتع بالنسبه لكم انتوا بتتفرج عليه. وطبعا حابب اشكر كل الناس اللي دعمت القناه من بدايتها لحد دلوقتي، عشان من غيركم القناه ما كانتش هتقدر تستمر. واسيب لكم برضه في الديسكربشن لينك للانستجرام والتيك توك لو حبيت ان انت تعمل فولو هناك، والحمد لله يعني قدرت ان انا استرجع اكونت التيك توك، فلو حابب تتابعني اعمل فولو هناك. ومن البدايه كده اكيد الفيديو دوت مش سبونسر من اي صفحه من الصفحات ديت، واهم حاجه بالنسبه لي ان انت تدفع فلوسك في حاجه تستحق، والاصدقاء اللي متابعين القناه من بدايتها عارفين الموضوع دوت، فتاكد ان انا هتكلم عن كل الصفحات ديت بحياديه. خلينا نبدا بالصفحات اللي بتبيع مستعمل. وبالنسبه لاول صفحه وهي اتش تكنولوجي، والصفحه اكتر حاجه بتميزها وهي الكروت، لان هم بيجيبوا الكروت حالتها كويسه جدا، وممكن تلاقي عندهم الكارت اغلى 200 او 300 جنيه عن السعر بره، بس دوت لان الكروت عندهم تبقى حالتها كويسه فعلا. وسهل جدا ان انت تدخل على اراء الناس اللي اتعاملت معاهم، وهسيب لك برضه لينك تشوف منه اراء الناس في الصفحه ديت، وهتلاقي ان هم فعلا ناس محترمين والتعامل معاهم كويس. وبعيد عن الكروت برضه هتلاقي عندهم الاجهزه الاستيراد اللي اتش بي وديل مع كروت شاشه برضه خارجيه، وحاجات مثلا جيل ثالث او رابع او سادس. وبرضه هتلاقي عندهم هاردات استيراد زي هارد 2 تيرا بسعر 700 جنيه، ودوت بالمناسبه سعره كويس جدا. وهتلاقي عندهم كيبوردات وسماعات واكسسوارات للجهاز. وكمان في الصفحه بيبيعوا التجميعات الجديده اللي هي جيل 10 و11 و12 وتجميعات الرايزن اي بي يوز. وبالنسبه لتاني صفحه معانا وهي البيتار، وهتلاقي متوفر بشكل اساسي عندهم الاجهزه الاستيراد سواء كمبيوتر او شاشات او لابات، وحتى الكيبوردات والماوسات الاستيراد. والصفحه واخده تقييمات من حوالي 300 شخص، والتقييم بتاعهم 4.8 يعني قرب جدا من 5 نجوم. فالصفحه ديت برضه تعتبر مضمونه جدا والتعامل معاها كويس. فلو انت مثلا عايز تفتح سايبر مش هيبقى عندك وقت ان انت تجيب 10 او 20 جهاز وتجمعهم وتفضل تدور على القطع بنفسك وكده، فانصحك ان انت تتعامل مع شركه البيتار، لان هم متوفر عندهم مثلا جهاز بالشاشه والكيبورد والماوس بسعر 2300 جنيه زي البوست اللي موضح قدامك دلوقتي. ولو انت متابع قديم للقناه هتلاقي ان انا مش بنصح بالاجهزه اللي هي بمعالجات زي الاي ام دي A10 او الاجهزه القديمه اللي بكارت داخلي من اي ام دي، لان في تجميعات ثانيه بتبقى بنفس سعرها وافضل منها في الاداء. لكن في حاله ان انت عايز تجيب اجهزه لسايبر او انت فاتح مشروع عشان تكسب منه، فالموضوع هنا يختلف خالص. انت مش جايب جهاز شخصي ليك فهتفضل تدور على احسن قطع بتقدم لك احسن اداء، لان انت فعلا هتاخد وقت طويل جدا لما تدور على القطع وتجمعها مع بعض. لكن لو انت فاتح مشروع فانت مش عايز توجع دماغك بكل الكلام دوت بان انت تجمع الجهاز او تدور على القطع، او ان انت تشوف ان كارت الشاشه فيه مشكله وتعمل له اختبارات وحاجات زي كده. ففي الحاله ديت الاجهزه اللي فيها اي بي يوز قديمه من اي ام دي هتكون مناسبه جدا لمشروع السايبر، لانها بتشغل معظم الالعاب المطلوبه او اللي الناس بتحب تلعبها في السايبر زي جي تي اي في وسي اس جو فورتنايت ولول وحاجات زي كده. وثالث صفحه معانا وهي كومبي اوريجينال، والصفحه ديت اللي بيميزها ان هي في اغلب التجميعات الجديده بيستخدموا كيسه تعتبر سعرها قليل شويه اللي هي ان بلاي اس 01 مع بعض القطع المستعمله زي الهارد والباور. ودي تعتبر ميزه لان التجميع مثلا بمعالج زي رايزن 5 4650 جي هتلاقيها في الصفحه بسعر 6850 جنيه، يعني اقل من 7000 جنيه. لكن في حاله ان انت هتجيب التجميع ديت من اي صفحه ثانيه اللي هي بتجيب كل القطع جديده هتلاقي سعرها بيوصل ل 8000 جنيه او حتى اعلى من كده، لان هم زي ما قلت لك بيكونوا مستخدمين كل قطع جديده في الجهاز مع كيس ممكن سعرها يعدي ال 1000 جنيه، وكل الكلام دوت طبعا بيعلي من سعر الجهاز. والتجميعات اللي بيبقى فيها قطع مستعمله ديت بتبقى مفيده لكتير من الناس، مثلا واحد معاه 7000 جنيه وبيشتغل في المونتاج ومحتاج تجميع تديله احسن اداء وامكانيه تحديث في المستقبل، فلو هتشتري الجهاز كله جديد هتضطر ان انت تجيب امكانيات اقل شويه عشان تناسب الميزانيه بتاعتك اللي هي 7000 جنيه. لكن ممكن ان انت تعمل تجميع بشويه تضحيات زي ان انت تجيب شويه قطع مستعمله في الجهاز عشان في الاخر توصل للاداء اللي انت عايزه، وتجيب تجميع بمعالج زي الرايزن 5 4650 جي بسعر 7000 جنيه. وطبعا الكلام ده هتلاقيه في كتير من التجميعات، يعني مثلا تجميع بمعالج الاي 3 10100 اف هتلاقي برضه عندهم بسعر اقل من السعر اللي بره، لنفس السبب برضه ان هم بيستخدموا بعض القطع مستعمله. وزي ما قلت لك انت ممكن تشوف الموضوع دوت ميزه او عيب. لو انت عايز الجهاز كله جديد بالكامل طبعا هتدفع اكتر، لكن لو انت عايز توفر مثلا 1000 جنيه او 1000 ونص ممكن تجيب بعض القطع مستعمله. وطبعا انت ممكن تروح لاي شركه ثانيه وتقول ان انت عايز تجمع الجهاز من غير الهارد او الباور، وبعد ما الجهاز يوصلك تجيب انت القطع ديت مستعمله عشان تبدا توفر شويه في السعر. بس شركه كومبي اوريجينال بتوفر لك كل دوت جاهز. ولو انت بقى عايز اجهزه جديده او عايز تشتري قطع جديده معالجات مثلا جيل 10 او 12 هتروح صفحات زي البدر جروب وسيجما والنخيلي. وعشان ما اضيعش وقت كتير وهتكلم عن كل صفحه بالتفصيل، فكل الصفحات ديت هتلاقي عندهم تقريبا نفس الحاجات، معالجات وشاشات وكروت شاشه وتخزين ام دوت 2 وحاجات زي كده. لكن لو انت عايز لابتوبات جديده فانت تروح لشركتين وهي ايجيبت لابتوب وسيجما. وبمناسبه سيجما قريت 4 او 5 تعليقات، وحتى في اتكلمنا على الانستا اللي هسيب لكم اللينك بتاعه برده في الديسكربشن، ان الشركه حصل منها مشكله وصاحبه اشترى منها كارت وطلع فيه مشاكل. وانا ما اقدرش اقول لك ان الشركه ديت وحشه لان عليها تقييمات كويسه جدا،
والشركه قديمه وكبيره، بس عشان الاحتياط برضو تبقى ضامن 100%، فوانت بتشتري اي حاجه من عند الصفحات اللي اتكلمنا عنها لازم تستلم الاول حاجه بعدها تدفع ثمنها. يعني لو تواصلت مع صفحه وقالوا لك ادفع فلوس الجهاز الاول، هم بيبقوا برضو عايزين يبقوا واثقين 100% ان اللي بيكلمهم دوت جاد، مش واحد داخل يهزر او يضيع وقت، وبعد ما يجهزوا الجهاز ويشحنوه يروحوا على عنوان غلط، او الشخص اللي طلب الحاجه دوت يقفل تليفونه، وهم مشاكل زي كده كتير بتحصل. فانت قول لهم ان انت مستعد تدفع ثمن الشحن عشان برضو هم يبقوا ضامنين ان انت عايز تشتري الجهاز فعلا، وثمن الشحن هيبقى 50 ل 100 جنيه، يعني حاجه بسيطه. ولو الجهاز وصلك، وفي الغالب هو هيوصلك لان زي ما قلت لك الصفحات دي كلها مضمونه، فانت كده تبقى تمام وتدفع ثمن الجهاز بعد ما تستلم وتتاكد منه. لكن لو الصفحه مثلا بتقول لك ادفع نص ثمن الجهاز او ادفع ثمن الجهاز كله قبل ما نجمعه لك، فما انصحكش ان انت تشتري منهم ايا كان اسم الصفحه. والكلام ده طبعا مع احترام لكل الشركات، وزي ما قلت هم مضمونين جدا، بس انت برضو محتاج ان انت تضمن حق. وديت عامه الطريقه اللي بتعامل بيها مع كل الصفحات اللي بشتري منها. ودي كانت كل حاجه معانا النهارده، واتمنى يكون الفيديو افادك وعجبك، واستنوني ان شاء الله في فيديو تاني قريب، وسلام.